والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم اخواتي؟ ان شاء الله تكونوا بخير وتشاهدوا هذا الفيديو. معكم ازاد من قناة ازاد TV، وطبعا ما تنسوني اشتركوا بالقناة تساعدني. طبعا اخواتي الفيديو اليوم عبارة عن اعمل لو خيروك مع ناس. طبعا عندي عدة اسئلة راح اسألهم اياها وراح اشوف جوابهم، وخليكم معنا. okay اخواتي، هون عندنا اول شخص راح نجاوبه، وطبعا هذا الطفل راح نسأله سؤال وراح اشوف شو جوابه. لو خيروك مين تفضل اكثر، امك ولا ابوك؟ أبوي. ليش اخترت ابوك ما اخترت امك؟ أمي صح، بس أبوي حيل. امك تضربك؟ إيه. تمام يعني مشكور. okay اخواتي، هلا صرنا عن هدول وراح نسألهم وراح نشوف جوابهم. لو خيروك مين بده يشارك أول شيء؟ كيفك؟ لو خيروك للأخ، لو خيروك بين أخوك أو رفيقك؟ من أي ناحية يعني قصدك؟ يعني ناحية يعني تضل يعني يومين مع أخوك ولا يومين مع رفيقك يعني؟ طبعا أكيد بدي أختار أخوي. أخوك. وهلا عندنا سؤال لك كمان إذا بتحبي تشاركي. لو خيروك أنت كمان نفس، لو خيروك بين صديقتك أو أختك؟ أكيد بختار أختي. أختك. تمام مشكورين. okay اخواتي، شفنا هدول الاخوات وراح نسألهم سؤال، خليكم معنا نشوف ردهم. جوابكم رفقات انتم مو؟ ايه ايه. لو خيروك بين اخوك او رفيقك؟ ايه. شو بتختار؟ اختار اخي. اخوك. شو السبب اللي خلاك تختار اخوك؟ لانه يعني اخوك ولدان معه وعايش معه حياتك كلها معه. طبعا شكرا لك على الاسئله الحلوه. حبيبي. انت هلا نسألك لك. تفضل. لو خيروك، بما انك مو متجوز بس حنساويك متزوج، لو خيروك بين مرتك او امك؟ لا، أمي. امك. شو السبب؟ هي اللي تعبت فيك وهي اللي علمتك وهي اللي ربتك وكل شيء. يعني الميت بأي دقيقة بتقدر بتجيب مرة، بس مو بأي دقيقة بتجيب أم. الله يخلي لك اياها. الله يكرمك، الله شو يسلمك عيونك. حبيبي. يعني الميت بأي دقيقة بتقدر بتجيب مرة، بس مو بأي دقيقة بتجيب أم. الله يخلي لك اياها. الله يكرمك، الله شو يسلمك عيونك. حبيبي. okay اخواتي، معنا هون الاخ وراح نسأله، خليكم معنا. عادي نسألك؟ لو خيروك خيارك، لو خيروك بين اختك او زوجتك؟ مين؟ اريد منك تختار واحدنا. مين؟ كل وحدة مكانها تشبه. النسبة الأعلى، النسبة الأعلى. بالنسبة للأعلى، إذا أختي ما متزوجة لا اثنينهم، بس إذا أختي متزوجة لا طبعا زوجتي. زوجتك. وشو السبب يعني إذا أختك مو متزوجة؟ إلى ما لها غير، ما لها غير. ما لها غيرها. إي طبعا. الله يسعدك يا والله وأنا ما عندي. ما عندك أخت؟ ما عندي أخت بس زوجة. تمام عيني، مشكور. على راسي. حبيبي. okay اخواتي، شفنا الاخوان وهلا اقعدوا، هلا احنا قاعدين جنبه راح نسأله. جانا. حبيبي. ئەو خیانەت پێ دەێ. ئێ. چیان زۆر خۆش دەوێ، داکت یان ژنەکەت؟ داکم. یعنی ئەو سەبەبت چیە داکت اختیارت کرد و ژنەکەت اختیارت کرد؟ داکم منی گەورە کردووە و منی پێگەیاندووە و کو دەبی خێزان لە داکت خۆشتر بێ، نابێت شتی وا نییە. ئەوە جانە دەست خۆش بی لە ئەو جوابە جوانە، دەست خۆش بی. حياتي سبحان. هيك اخواتي بوصل هاي المقطع، اذا عجبكم لا تنسوا لايك بالقناة والاشتراك وتفعلوا زر التنبيه عشان شغلاتي على اليوتيوب. واذا عجبكم هاي السلسلة راح ارجع واسوي مثل هذول. بشكل خاص للمصور اللي ورا الكاميرا حسن، رابط قناته حتلاقوه بالوصف، اشتركوا وكونوا من طرف ازاد TV، ومع السلامة.